السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي purée واللحم بقري enfin محمر. درك نوريكم كيفاش ندير la purée نتاعي انا، وهذيك المرقه نتاعها جات succulente، elle est très très goûtez، allez goûtez، تهبلاك بسم الله. شهيتكم في الجنة. Alors حضروها عشاء خفيف يبغوه الدراري كبار صغار كل شيء. Alors على طريقه حوريتكم، voilà كل واحد يدير la purée. هاي احبتي عندي المقادير تاع البطاطا، هاليك la purée نتاعنا. قشرت البطاطا وقطعتها وخليتها هنا، ندير لها شوية رند ورقات وزوج ولا ثلاثة سنات ثوم، voilà تلقوا البنه نمشي. عندي شوية ملح، ما تكثروش ياسر parce que البارح من بعد نديروا لها ال fromage شوية مالح، ما نديروش الملح ياسر، كي يجي مالحة c'est pas ça، تجينا مسوسه اصلا خير خاطر فيها الفرماج. ايوا دوك ندير لها النار، تلقى عليها النار، بسم الله الماء، بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا الماء ما نديرلهاش ياسر، ها تتغطى à peine هكا خلاص، باش نعومها بالماء من بعد حير فيها. ها نغطي عليها ونخليها. بعد ما درت البطاطا هاي طيب، هالك عندي côtelettes تاع بقري. Alors درت لها الفلفل الكحل وملح bien sûr منا ومنا، ها درت لها هكا منا ومنا. دوك ندير لها الفرينة، هكا باش تتلبى لي هذيك ال jus اللي نديرو لا. هاوليك الزيت تاعنا سخن، هاني جبتو لهنا، نديروها في ننفضوها من الفرينة هذه، نحطوها هنا بسم الله. خلوها تتقلى منا ومنا، حمروها منا ومنا، ومن بعد نديكازوها نحوها نحطوها في الكوطه، خاطش كبيرة ما جاتنيش في الكوطه الصغيرة هذه. Alors ندير لها سنة توم وورقة رند، وندير لها واحد الكاس ونص ماء ونخليها تطيب. كي طيب هي محمرة، بعد كي طيب هذاك ال jus نديرو في فوق la purée. Voilà قدري روحك رقي. بعد ما قلبتو منا ومنا بدا يتحمر هذا. نحطو في la cocotte، نحط له ورقة رند، شوية ثوم نقطع بالطول هكا، شوفوها قطعها بالطول والعرض ولا حتى خلوها هكا الثوم مليحة تتسلق لها قطعه نشوف الحل. Voilà هنا نديرو عليها هذاك الزيت بسم الله. بالعافية حبيبه. يسخن دوك ندير لها واحد الكاس ونص ماء ولا شوية بزيادة، ندير لها زوج كيسان. ونغلق عليها نخليها تطيب. كي يطيب اللحم نحيه. هذيك ندير الماء السخون، بسم الله. باش يطيب لنا اللحم بيان. ايوا نقفل عليه. وبندي صلاة الناس. نزيدو نشوفو الكفته تاعنا هاي بدات voilà، مبقالهاش، تزيدلها غير شوية خلاص صات تسترحالي بيها. البطاطا تاعنا طابت، درت لها شوية fromage portion، نتوما les fromages اللي عندكم ديروه لها. درت لها 2 مغارف لحظة صغار يعني مش كبار، درت لها مغرفه زبدة ونضربها بال batteur. ما ديروهاش في ال mixeur ولا ديروها بالرحايه ولا بالفرشيطه، ماشي شتاكا كي الملغى. ايه ديرها انا نجربها ونحتاجو في صحن تقديم. اوكي رقية تفضلي روح. هاوليك العشاء تاعنا وجد، شهيتكم في الجنة، جات هايلة. هاوليك اللحم طايب طايب ودايب، ها et succulent. ها ديروا هكذا باش ما يجيكمش عاصي. هاوليك la purée هاكو دوكو شوية، بنه عظيمة. بسم الله، سخونة. كبيرة تحركت في يدي. هذيك الجهة اللي في جهة الغاز نتاعنا، هذيك الجهة وين نطيب، هذيك يحرق لي ذاك النهار شعل فيها كسرنا ملي تدير تشعل تم، مش عارفه واش بيه. شوية سلطة نتاع بلاد. وشهيتكم في الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثروا لي like برك من فضلكم.